مرحبا شباب، معكم من جديد. لا تنسوا الاشتراك وال like وال subscribe. فيديو عبارة عن هاد اللعبة، تركب الشاحنة هاي، كتير صعوبة فيها يوم تركب الشاحنة، كتير صعوبة. برجع أنا، برجع برجع هاي وصل. أنا شباب تعودت أركب الشاحنة. الصوت يا شباب. بنزلكم سلسلة Minecraft، Minecraft. Turn left. تمام شباب، كل يذهب على اليسار أول يمين عشان شو هاي؟ هاي شباب بنروح هون، طلع نروح هون على الكاميرا، نروح نكبس هيك بصير هذا تبع الزجاج، الزجاج. طلع هون شباب، طلعوا. Continue straight. شباب زمر صوت مزعج. Turn right. على إيقاف بعملها وبرجع لكم، بلفها وبرجع لكم يا شباب، ألفها وارجع لكم. أنا لكم أنا منزل كثير ألعاب. سويتها، سويتها. أضطر أرجع بدل الطرف، نروح هنا نطلع نطلع نروح. شايفين الطرق في عداد سرعة وفي عداد سرعة وأشياء كتير هون. هون شباب صوت الصوت، صوت الصوت. طلعوا تبع لي، تسمعوني؟ تسمعوا صوت اللعبة؟ شايفين شو هون؟ شوي شوي هيك هيك. لما رايحين احنا على طول. هون في الوقود عنا، نفوز مع بيتها وقود. شكلي ما عبيتهاش وقود. نروح نطلع نطلع السيارات. نرجع ورا ونضل الحين مش نرجع لورا، نرجع برجع قدام لقدام، بعدين بدنا نروح. طيب شباب هون شوي شباب ناكل. بعمل طبعا شباب زي ما انتم شايفين. زي ما انتم شايفين نروح هسه نضلنا نقدم شيء يا شباب. زي ما انتم شايفين انا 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 شو بعمل؟ انا على ايش بصور؟ على موبيزين، برنامج موبيزين. يا شباب انا. أصور على عشان بدون مصاري والضوء أنا من الجوال، من الجوال، من الجوال. هاي 38 كيلومتر. والنوم والعشاء عنده 66 نوم. يعني لهون تطلع، لهون تطلع لغاية هاي اللي عجبتني أنا. انت تطلع لغاية هاي اللي عجبتني، تطلع لهون، تطلع لهون. هاي اللي عجبتني. يسار. يسار. شايفين شباب؟ هاي أنا بحبش هاي أشعر، أنا بحب على هاي، على هاي، هاي. أنا بحب عليها كثير كثير كثير. هاي. وأنا بدي أتعشى. أنا بحب زي ما انتم شايفين 50 كيلومتر، 52. طبعا الشباب الفيديو أكسن الفيديو جوز 10 دقائق، 10 دقائق الفيديو. إذا كان ممل يا شباب لا تواخذوني، بنزلكم لعبة.